راه فينا حتى حنا ما نخرجوا نعلقوا الشماعه على الاقصاء ديالنا على التحكيم، وفينا ما نقولوا بزاف المسائل وعندنا الحق، ولكن شكون اللي كيخلينا متميزين عليكم ومتفوقين عليكم في كره القدم؟ هي العقلية ديالنا. انا عارفكم غتخرجوا عاوتاني وغتسبونا في التعاليق وما غتخليوناش، وهالعياشه وبواسين اليدين، هذا هو عقلكم وهكا كتفكروا. ولكن شوف معايا بالعرض الباطئ، بالعرض الباطئ ضربة جزاء ما كايناش رغم انها حبسها بونو. البيت اللي تماركا فيه لمسه يد، مخرج ما عطاش الاعادة وما مشاوش للفار. حنا نقولوا مؤامرة ولا ماشي مؤامرة، هذا ماشي شغلنا. حنا كنهضروا على العقلية ديالنا وكيفاش كنبقاو متفوقين عليكم في مجال كره القدم، حيت كنمشيو نعالجوا الخلل اللي عندنا وكنهضروا على الخلل اللي عندنا. كاع المنابر ديالنا الرياضية كلها كتهضر على الخلل وما كتهضرش على التحكيم، ماشي كيف ما كيدير البعض منكم، دائما كتعلقوا على التحكيم، دائما ما كتمشيو تقولوا تظلمنا، وانتم ماشي تظلمتوا، ما عندكمش منتخب قوي اللي غيواجه الكبار كيف ما كنديروا حنا. يلا عاوتاني دخلوا سبونا في التعاليق. تحياتي للجميع. كنهضر مع العقول الراقية، ما كنهضروش مع بوزبال.